أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون أرأيت الذي يكذب بالدين کیا تو نے دیکھا اس کو جو جھٹلاتا ہے انصاف ہونے کو فذلك الذي يدع اليتيم یہ وہی ہے جو دھکے دیتا ہے یتیم کو ولا يحض على طعام المسكين اور نہیں تاکید کرتا محتاج کے کھانے پر فويل للمصلين پھر خرابی ہے ان نمازیوں کی الذین هم عن صلاتهم ساہون وہ جو اپنی نمازوں سے بے خبر ہیں الذین هم یراؤون اور وہ جو دکھلاوا کرتے ہیں ویمنعون الماعون اور نہیں دیتے مانگی برتنے کی چیز صدق اللہ العظیم